الضمير بعنوانها، يقول: سبع الأراضي مثل سبع السماوات، والله خلقها معجزات وتحدي، لكن مصيبة سببت لي هفوات، والوضع كله بيح اليوم سدي، مجنون ليلة ذبحتها الغرامات، وصدام وش ضيع بعد حي جدي، بين الصراحة وبين كل الخرافات، حددتنا الموقف وحددت حدي، إن الذي عاشوا مجرد عبارات، وإن الصعيبة لازم إنها تعدي، لكن سؤال وله علامة وإجابات، وين الحقيقة وين حقي وردي، كل البشر تعمل معاها بشوات، أخذ وعطى وجبين فعله يندي، عطني كذا واعطيك دايم كذيات، لكن سوة الخير ما حد بجدي، هذا الصحيح وللضحية علامات، من بين جزر المصلحة وبين مدي، إن قلت يا هولة وفرقه باتجاهات، بس البشر قامت عليها تكدي، لا ذمة تعدل تقل ذمة أموات، مات الضمير وللخيانة تودي، والأرض ما هي مثل سبع السماوات، هذه الحقيقة وأسأل الله تعدي. سلامتك.